تعالوا نروح نشوف ماذا قال مارسيل كولر بعد نهاية هذه المباراة ونرجع نكمل كلام. Ja, wir sind froh, dass wir natürlich gewonnen haben. احنا سعداء جدا ان احنا الحمد لله كسبنا النهارده. Ich bin aber stinkesauer über das was passiert ist mit Schiedsrichterentscheidung. لكن انا في قمه الغضب من قرارات التحكيم النهارده. Weil ich habe jetzt die nochmals angeschaut, die Sequenzen, also der Schiedsrichter hat den VAR konsultiert und hat keinen Elfmeter gegeben. Und wenn ich das anschaue, dann sehe ich, dass der Spieler den Fuß unseres Spielers getroffen hat und nicht den Ball. ناخد بقى انا اتفرجت على كل اللقطات بعد المباراه دلوقتي. اول حاجه طبعا ضربه جزاء واضحه وضوح الشمس، اللاعب دم داس على اللاعب على رجل اللاعب بتاعنا في جوه ال 18، ده كمان بيسال الفار والفار كمان ما بيقولوش حاجه، الموضوع بقى صعب جدا. Und ich weiß nicht, wie das möglich ist, dass man das nicht sehen kann, wenn man den VAR konsultiert. وانا مش عارف ازاي الواحد ما يشوفش كره زي دي وكمان بيسال الفار. يعني الاثنين ما شافوهاش. Dann die andere Situation ist ganz klare rote Karte. Wer kommt den langen Ball? Der Verteidiger von Wiedet nimmt den Ball mit der Hand. Ist der letzte Mann. Wir können zu zweit hinter der Mittellinie aufs Tor laufen und ist hundertprozentig eine rote Karte als letzter Mann. Und es gibt nur Gelb. Also ich weiß nicht, was da passiert ist oder wie das möglich ist und dass man das nicht sehen kann und dass die Linienrichter den unterstützen, also völlig unverständlich für mich. بالنسبة لي كمان الكرة التانية بصراحة حاجة يعني تخرج الواحد عن شعوره، كرة بتتلعب هجمة مرتدة، اللاعب الوداد بيجيب الكرة بإيده، رايحين باتنين من نص الملعب، رايحين جون أكيد، الكرة كارت أحمر في أي قانون في الكرة في أي كوكب في أي قارة بتتحسب كارت أحمر. الغريب بقى إن هو بيدي على طول كارت أصفر. الغريب ان الناس اللي واقفه على الخط ما بتقولوش حاجه من الحكام اللاينز مان ولا الفار بيقول حاجه. انا مش فاهم بصراحه ازاي قرارات بالشكل ده، يعني ازاي zwingend ein VAR eingreifen und muss den Jury bestimmen. Also das Entschuldigung, ich weiß auch nicht mehr was man dann da noch sagen muss. الفار كمان يعني مش عارف ازاي ما راجعوش. انا اسف جدا بس اللي بيحصل ده غريب جدا وخارج الواحد عن سيطره شعوره بصراحه. Ich bin überzeugt, dass wir auch in Casablanca ein Tor schießen können. Und das ist aktuell der Fakt. Also wir haben nicht verloren, wir haben gewonnen. أول حاجة احنا بنتكلم على نهائي دوري الأبطال. نهائي دوري الأبطال معناها إن احنا من لاعب أهم فرقتين أو أكبر فرقتين أو أفضل فرقتين في القارة وصلوا النهائي. مش معناها إن احنا نعمل كده هنكسب البطولة أو نكسب الماتش والماتشات هتبقى سهلة. لاعب منافس قوي، فريق الوداد فريق كويس جدا، بيلعب كرة كويسة، قدم ماتش النهارده كويس، وعنده فريق قوي، احنا ما بنلعبش نفسنا. فمتوقع ان احنا يبقى فيه ندية. طبعا النتيجة كانت هتتغير تماما بسبب قرارات الحكم، وانا غضبان جدا بسبب قرارات الحكم النهارده اللي غيرت مسار المباراة، ضربة جزاء وكارت أحمر، دي حاجة تقلب المباراة تماما. لكن في النهاية احنا كسبنا. لازم الناس تبقى عارفة ان احنا كسبنا، احنا ما خسرناش على فكرة. وانا عندي يقين ان احنا ان شاء الله بفرقتنا دي نقدر ان احنا نروح نجيب جون في المغرب ان شاء الله. فاحنا كسبنا وفرحانين بالمكسب الحمد لله. Grundsätzlich sind wir natürlich auch nicht happy, wenn der Schiedsrichter das letzte Spiel macht und dann nicht mehr dabei ist und keine Verantwortung mehr hat. Ich glaube, das ist nicht so glücklich gewählt und wir hoffen, dass das trotzdem korrekt ablaufen wird. طيب بالتاكيد طبعا مش مبسوطين خالص من ان احنا عرفنا ان هو فعلا اخر ماتش ليه، ده معناه ان هو ما عليهوش اي مسؤوليات، هيعمل ماتش وخلاص. فطبعا شيء مزعج جدا، مقلق جدا، اختيار غريب جدا. لكن في النهايه بنتمنى ان هو يكون عادل وان يعني ما يكونش زي ما احنا متوقعين وان هو فعلا يفاجئنا بتحكيم عادل هناك. هو اول حاجه هو مش من حق المدرب المنافس ان هو يتكلم على ادائنا ولا يتكلم على شغفنا ولا يتكلم على طريقتنا. لكن اسمح لي ان انا مش هعلق على كلامه خالص. غاضب جدا مارسيل كولر من اداء التحكيم في مباراه اليوم. هيبقى بعد شويه معانا الكابتن جهاد جريش هيقول لنا رايه في الحالات التحكيميه. ميال شويه ان اتفق مع غضبه تحديدا في الطرد بتاع يحيى عطيه الله تحديدا. كوره شبه انفراد، الراجل لمس الكرة بإيده ومسكها تقريبا يعني، فطبيعي كانت تبقى طرد. هنسأل برضه، أنا ما بحبش دايما إيه أحكم حكم بات على الحالات التحكيمية إلا مع خبيرنا التحكيمي الكابتن جهاد جريشة. في كل الأحوال عجبني جدا مارسيل كولر لما قال لك إحنا خارجين من المباراة كسبانين وإحنا مبسوطين من الفوز، إحنا ما خسرناش. وطبيعي، والجملة دي برضه مهمة جدا،
ان انت بتلعب نهائي دوري ابطال افريقيا، يعني بتلعب مع اقوى فريق قدامك في هذه البطوله، فطبيعي يحاول وممكن يسجل وممكن تبقى المباراه صعبه مش سهله 100%، لا الذهاب ولا العوده. كلام منطقي ومفهوم جدا.